كوكو حبيباتي، اليوم انا جيت سعيده باش ندير معكم هذا الفيديو هذا. كانوا خاصني شي كيلكو تروك للدار ومشيت قديتهم ومشيت سبيسيالمون لهذا المغازان اللي سميتو ميزون دو موند، كاين في المغرب ومتواجد تقريبا واقيلا في كازا. المهم هادشي اللي عارفه. هادي غادي نبدا لكم ديريكت البنات. هاد الشميعه هادي الغوص عجبتني بزاف، عجبني الشكل ديال لابواط حيت الدزاج ملي تخوي تقدري تصلحيها لشي حاجه. جابوا لنا نوفيل كوليكسيون هادو تا هما ديال الشميعات، منهم هاد الزليفات هادو انا فكرت فيهم من رمضان، قياسهم زوين بزاف اللي ما كيبغيش قياس كبير، وفيهم هاد اللوينات الغوز هكا بارد، وهداك النواغ بديك الغوز تا هو بارد، تا هما زوينين بزاف. راكم شفتوا لو بري باين. من بيناتهم البنات يعني فريمون انا كنت مزروبه بزاف لحقاش لا فيديو غيبان لكم مزروب ودغيا، حيت تقديت دغيا كان قرابين يسدوا، ولقيت شي حوايج اللي عجبوني ما قدرتش نخلي حتى المره اخرى، خفت ما نلقاهمش. هاد لا طابل هادي حتى هي البنات حاطينها يعني هكا اكزامبل، حاطين الشكل ديالها زوين بزاف بالنسبه لليتي، حيت راه الربيع ما كاينش. الله يسمح علينا ان شاء الله يا ربي يجيبوا على خير. وشوف هذا الشكل هذا شحال زوين، ديال ديري فيه الورد ولا شي حاجه وتعلقيه في البالكون او في شي شريطه. عندهم ديكورات فريمون زوينين وسبيسيال صراحه، زوينين بزاف. تا هادو بالنسبه لديك بحال كتحطيهم هكا حتى البوطاجي او كتحطيهم في الحمام او فين ما بغيتي ديال الزاج، زوينين. مشات لي كاع سميه البنات. المهم ما تديوش عليا. هادو بالنسبه دي كوسان ديال سوا الصالون ولا لا شامبر ولا اللي بغيتو، كاين فيهم شكالات زوينين بزاف، منهم الفيغ والبلون عجبني. البنات راني شاده يد بها الكاميرا ويد كنتقدى بها وكنشوف بها داكشي اللي خاصني. والمهم نقول لكم مزروبه مفتونه. غادي نوعدكم ان شاء الله مره اخرى غادي نمشي ويكون عندي الوقت ونصور لكم داكشي اون ديتاي. مي كلكو تريك اللي صورتهم تقدروا تشوفوهم، يعني شويه باينين با مال، يعني ماشي كاع. هادي ديكور ديال لا كويزين او باردون ماشي لا كويزين، يعني هكا في الصالون ولا في شي شامبر ديال شي وليد ولا بنيته ولا لا شامبر ديال الكمام. عندهم شكلات زوينين صراحه. هادو دي غران كوسان اللي هما كيجيو زوينين بزاف. انا جادور هاد الستيل هذا مع كبير، كيجيو في لي شامبر، يعني فوق ناموستيا مع على حسب لا كولور. كاينين لا كولور فيهم الخضر الغوز ميم لو موف كاين. و هادو بزاف ديال لي كوسان اللي انا صورتهم. هاد لو بران هذا ماشي بران باردون، البرونز مع الكري، غزاله البنات، غزال بزاف زوين وعجبتني صراحه. مي جاوني شويه صغيورين، ما كرهتش يكونوا كبر، بغيتهم لا شامبر مي ما لقيتش كبر. فرانشمون لقيت قياس صغير شويه. كاين بزاف د الموديلات، عرفتي راه موديلات كثار. يعني انا كنحاول نشوف غير الحاجه اللي كدير لي شويه انتباه، يعني سبيسيال هكا كنحاول نصورها لكم نوريها لكم. جابوا فريمون دي كوليكسيون زوينين رائعين في المستوى. شوفوا هذه شحال زوينه ديال حتى هي ديال الفولور، وفيها هذا الستيل هذا هكا، ديك الورقات الشجر بالصم زوينين جايين فنين هكا مصوبين ومطروزين. هذاك اللومون اللي في الوسط ديال جولي مطروزه. و اخر كاين دي فاز، فرانشمون دي فاز اللي هما زوينين تا هما. ابارتير كتلقاهم 20 اورو 24، يعني 4000 ريال 5000 ريال، سا ديبون، يعني كل حاجه وثمنها. هاد الشمع البنات اللي انا كتشوفوا كنوريه لكم رائع، والشمع ما كيتسالاش دغيا. هذا كياخذ الوقت بزاف، كل مره تشعليه وتطفيه كياخذ الوقت كيبقى. وهذا اللي كنوريكم دابا الفاني، وهاد بزاف ديال لي سورت فيه انا مجرباه، غزال بزاف، غزال يعني فريمون كنصحكم به. الريحه كتبقى في المستوى رائعه، ولو بري ديالو جو بونس واش نقول لكم 5 اورو 6 اورو، كاين حتى ديال 8 اورو على حساب. المهم يعني شاك فوا
كيبدلوا الاثمنه. هادو تا هما شميعات، هادو دي فاز اللي كانوا عاجبيني بصراحه، زوينين. تا هادو شميعات هما هادو شويه زينين في الثمن باسكو شويه اورينتال، شويه مجهدين، ريحتهم مجهده مي زوينين. هادو دي باني البنات اللي كنحطوا فيهم الفوطات ولا شي حاجه في لافابو ديال الحمام، او كتحط فيهم مثلا شي حاجه كتخصك من فوق الكوافوز ديالك، المهم تصلحيهم ليش ما بغيتي. ودي كادر هادو زوينين تا هما، ساكوت شي 8 اورو شي حاجه، تا هما صراحه زوينين بزاف عجبوني. هذا ان درا ديال اللي ديريه الناموسيه ولا تصلحيه هكا، مثلا تخليه في الصالون فوق الفوتاي، المهم يعني زوين بزاف وسخون، والكاليتي ديالو غزاله، يعني او نيفو د كاليتي يعني فريمون كتحسي بالثوب ولا ديك البولوش ولا شنو سميتو، يعني سخون غزال. كيدير تقريبا شي 40 اورو، شي 8000 ريال بريسك، ان فيت ماشي بريسك 8000 ريال فوالا اللي كيدير مغزال. مالوغوزمون البنات ما لقيتش لي كوسان ديالو حيت عجبني بزاف، ولكن ما لقيتش لي كوسان، عيط نقلب ما بانوش ليا. فوالا وليت رديتو لبلاصتو باسكو كلشي مرون والدنيا تبارك الله كانوا الناس. هادو سي دي طابلو اللي ستيلات هكا كيجيو تري سامبل وزوينين، كديريهم هكا في الصالون ولا في ستيجور ولا في النيت في لا شامبر ديالك، المهم تصلحيهم ليش ما بغيتي. تا هما لي بري ديالهم البنات كاينه ديال 35 اورو، 7000 ريال، 8000 ريال بحال هكا، يعني دي بري زوينين. شنو نقول لكم، انا براسي ضغط باسكو لقيت راسي كنمشي دغيا وخصني دغيا باش نسالي. هادي واحد لا طابل زوينه ديال الزاج هكا كتجي في الكوان، زوينه بزاف. فوالا عجبتني تا هاد الشكل هذا البنات، كيشعل الضوء غزال، تحطيه في البيت عندك. هادو ديك ديال الريحه ديال البارفان اللي كنت قلت لكم، سي دي ديفيزور ديال البارفان زوينين بزاف وريحتهم غزاله. دابا انا شاده في يدي وكنشم الريحه والله العظيم، فاش كنت تما كيديروا تقريبا شي 4000 ريال هكا، كل 4000 وشي حاجه، المهم بحال هكا زوينين. هاد الكره الارضيه، هاد الستيل هذا اللي جابوه غزال في الغوز، عجبني حتى هو ديكور هكا فوق الدريسوار ولا يعني فين ما بغيتي تحطيه. كاينين بزاف ديال لي كادر، كاينين بزاف ديال ستيلات فين كتحطي الشماع، يعني عندهم داكشي في المستوى وعندهم داكشي في يعجبك، يعني فريمون كيبدلوا ستيل. هذه ديال لي بيجو البنات، مثلا كتحطي فيها الخواتم ديالك، لي غورميت ديالك، كتكون قريبه لك الكوافوس او طابل دو نوي. وهادو اللي كتشوفوا قدامكم توسكيه ديال الشماع، ديال لي فاز، ديال كلشي، هادو ديكورات كيتحطوا حتى هما فيهم شميعات، الا بغيتي كتحطيهم فوق الدريسوار. كاينه الكبيره والصغيره متوسطه، وكاينه الصغيره كاع كيكونوا فيها 3. هادو شميعات بحال ديك الشكل الكبير اللي وريتكم، حتى هما ريحتهم غزاله. و هادو دي كوسان، هذيك ديك الشكل ديال الكوسان اللي وريتكم في الكري، هادي بحال واحد غوز مغلوق شويه تا هو بالبونز، تا هو جاي غزال. هذه البنات تا هي كوسان جايه بالعرض، زوينه تا هي فريمون زوينه. الاثمنه البنات ملي كنت كندير باش كنحاول كندير لي فور باش نصور الاثمنه ولكن كنت خايفه يمشي عليا الحال، حيت كانوا كيهضروا في لاكيس او في لاكاي، كانوا كيقول لك خصك ضروري تخرجوا دغيا حيت ما بقاش الوقت بزاف. بالنسبه للبنات هذا الكوان هذا خاص بديك الشيء ديال لي زونفون، الا بغيتي مثلا ديكوري لا شامبر ديال ولدك او بنتك او البيبي ديالك، عندهم ديك الشيء سوبر البنات غزال. تو سكي زعما او نيفو ديال لي كولور ولا ستيلات ولا شميعات ولا كلشي كاين. بحال هاد الشميعه هادي حمقاتني، زوينه بزاف على شكل ديال ايس كريم. وهذه حتى هي سميعه، وكاين
دي ديكور بحال هذا، غير ديكور يعني تحطيه. هذه ديال كتصلحيها حتى لكلي ديال الدار، ولا مثلا تحطيها هكا في الدخله ديال الباب، كتصلح زوينه بزاف. هذا لو فلامون روز، سي ان غازو اللي يقرب ينقرض، كاين هنايا في لا بلجيك، مي سي تري زعما زوين، كيشريو عليه الناس بزاف ديال لي ديكور زوين بزاف. هادو البنات دي تابلو، سي با دي تابلو، سمحوا لي، دي كادر. البيت ديال ولدك او بيتك، او المهم حيت فيهم لي كولور تقريبا جاي ستيل بزاف ديال الوليدات، يعني ديال هكا ديال لي شامبر ديال لي زونفون. بالنسبه للبنات شنقول لكم، تالمون كانوا بزاف ديال الشكلات بغيت نوريهم لكم، ولكن ما قدرنيش الوقت فريمون، حيت كان تبارك الله الوقت كيتجرى معايا. عجبني هذا المبل هذا زوين بزاف، وعجبني حتى هذا لو دغا البنات غزال، لا كولور ديالو الفيغ اللي هو ديال هاد لا طوندونس بزاف مخرجينه في كاع داكشي ديال الدار. ان فيغ ما فيغ رويال، ما فيغ ما عرفت كيفاش داير، واحد اللون غزال يعني فريمون فونسي وزوين، يعني اللون كيعطيك هكا واحد انتعاش ملي كتشوفيه. بالنسبه للبنات هادو سي دي طابلو، ديك لي تريك ديال الحمام، ما قدرتش نركز بزاف حيت كنت خاصني نمشي ديريكت للبلاصه فين غادي نشوف داكشي ديال الدار الماعن وكل شيء. ان شاء الله ابري ندير لكم فيديو باش نوريكم شنو شريت. هادو كيسان ديال فوالا ديال الماء، او ديال تصلحيهم العصير، او علاش ما بغيتي. عجبني، مي هما شويه خاصك سيري ديالهم، يعني ماشي غير بوحدهم، خاص ان سيري ديالهم اللي يجي معاهم لا طابل. زوينين البنات هاد البريقات هادو، زوينين بزاف، كيعجبوني ديال اتاي. يعني فريمون فيهم لي كولور بزاف، تما في ميزون دو موند. هذه ديال الخبز البنات اللي تقدري تخبري فيها الخبز او ميم طون، وتقدري تقطعي فوق منها الخبز. تاهي غزاله، عجبتني كوم ستيل، عاد جابوها هذه ما عمرني لقيتها اول مره، كاين عندهم شكلات بزاف. هادو زليفات كاين فيهم لي كولور، دي طاس ديال القهوه، مهم شكلات بزاف. هاد لي طاس هادو عندي منهم واحد الشكل تقريبا بحالهم، جابوا فيهم زواقه اخرى يعني في شكل خور، وعجبوني بزاف هاد لي طاس هادو زوينين. كاين فيهم هاد الكري هذا، وكاين فيهم لو روز حتى هو سي سوبر. و هاد الشكل ديال قريعات الزاج زوينين حتى هما، تصلحيهم هكا الفاكهه، ولا هاد لي بونبونيير حتى هما غزالين، كيجيو حتى هما فوق لا طابل ملي كتكوني حاطه قهيوه ديري فيهم الكاطو. وهادو حتى هما بالنسبه للفاكهه حتى هما زوينين. جو بونس دايرين شي، ما غاديش نكذب عليكم او نيفو دو بري، كنت كنصور لكم باش تشوفوا، مي المهم دابا ما بينش ليا اكزاكت في الفيديو واش 21 واش 20 واش 24. هادو ديك الزليفات اللي وريتكم في الاول. هادو ديال الفاكهه تا هما البنات، ولا تصلحيهم هكا الكونفيتور ولا الزبده ولا الزيت، ولا على حسب كل واحد شي كيصلحهم. انا جيم بيان الفاكهه. عجبوني هاد لي زاسيات ديالهم، والشكل اللي فيهم زوينين صراحه، ولكن واخا ما قنعونيش كنت كنزيد نقلب حيت مازال ما لقيتش شي حاجه اللي واو يعني نبغيها. بحال هذا الشكل هذا تا هو مزيون. هادو هما لي كولور اللي لقيت البنات، تقريبا لقيت هاد الالوان هكذا. هذا سبيسيال، هذا البلو مع الدوغي تا هو زوين، ولقيت تقريبا الجون مع الكري مع البلو مع المهم شكلات اخرين. هذا الطاس هذا زوين تا هو، كاين ستيغي ديالو جاي بحال شكل تكوير، وهي الزواقه هكاك دايره غزاله تقنينها، ما هو كي تشوف فيه بحال شكل ديال كوير زوين صراحه.
كاين سيري ديالهم، كاين شكل طويل وكاين شكل هكاك يعني كبير جاي وقصير. كاين هاد الطباطل هادو قياس طويل هكا زوين تا هو بالمستطيل جاي، كيعجبوني لي سالاد بزاف. كاين الكبار ديالهم طباطل هادو كبار الماكله، وكاين الصغار ديالهم تا هما ديال الدسير، وكاين هادو ديال السلطات لي سالاديات غزالين تا هما زوينين. شاك تقريبا سيري البنات فيه هادشي تقريبا كله، يعني فريمون كيجيبوا السيري تقريبا كله مكمول. سي تري رار باش تلقاي مثلا شي حاجه اللي ما مكمولاش، سوفون كيجيبوا كلشي يعني بالهذا ديالو السيري كامل مكمول. زوينين صراحه البنات وكاينين الوان اخرين. جادور هاد الكيسان زوينين البنات بزاف بزاف كيعجبوني، زعما كثر شو خديت منهم. كاين حتى هاد لو روز هذا بالدوغي غزال اللي فريمون عندهم يعني اشكالات في المستوى. هادو دي ناب ديال لاطابل، يعني ديال لاطابل كتحطي يعني كاين بالمنيدلات ديالهم صغار. كاين هاد اللون هذا بالبرونز، كاين هذا بالدوغي، كاين واحد اخر بالارجنتي، هذا حتى هو بالبرونز غزال غوز بالدوغي باردون. المهم كاين شكلات فنين، هما شويه الثمن طالع عندهم حيت كيديروا ابارتيغ ديال يعني 70 الاورو الفوق، فوالا 69 سنت. الوغ قولي 14 ريال مغربيه، 700 درهم 600 درهم على حساب. ولكن المنيدلات ديالهم كل حاجه وثمنها، يعني ماشي كلشي بحال كاين الصغار فيهم وكاين الكبار فيهم. والمنديل الواحد تقريبا شي 5 اورو، كاين الكبار شويه 8 اورو 10 اورو بحال هكذا. المهم البنات كانت هذه التور ديالي في ميزون دو موند اللي غادي تكمل دابا شويه ما بقاش بزاف. وفريمون ان شاء الله نولي ندير لكم فيديو واحد اخر نكمل لكم فيه المشتريات اللي خديت بالنسبه ان شاء الله لرمضان الكريم اللي جاي. تولى لينا بصحه والسلامه وعلى كاع الاسر المغربيه وعلى كاع المغاربه فين ما كانوا او الامه الاسلاميه. و هادشي اللي كاين البنات، سمحوا لي على التصوير باسكو كان فيت ف يعني كثروا عليا دغيا هادشي علاش. و تهلاو لي فراسكم، وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم ليا وعلى لي كومونتير ديالكم، وبيزو البنات.